السلام عليكم يا شباب اولى ثانوي، ايه الاخبار؟ اتمنى تكونوا حلوين كويسين ومذاكرين حلو قوي. ليسون 2 هنبدا دلوقتي نحل اسئله بتاعت كتاب المعاصر اللي كانت على ليسون 2. واوعى تنسى المعاصر بيحط على كل درس اسئله كتير جدا فيها افكار كتير جدا، فلازم تبقى مصحصح، ويا ريت تحاول تحل الاسئله الاول قبل ما تتفرج على الفيديو، وبعد كده تيجي تتفرج تشوف الافكار اللي انت فكرت فيها صح ولا غلط. اوكي؟ طيب احنا قلنا ان ليسون 2 كان بيتكلم عن عمليتين بيحصلوا في جسمنا، عمليه اسمها الترانسبورت وعمليه اسمها السيلولار ريسبيريشن. ازاي الاكل بنقله في جسمي، والنبات برضو ازاي بيحرك المواد في جسمه، وبعد كده نشوف ازاي المواد اللي في الجسم زي الاكل بنحرقها ونجيب منها طاقه. هنبدأ دلوقتي نحل على بارت 1 بتاع عملية الترانسبورت. فاكرين النبات كان عنده خلايا بتعمل له ترانسبورت اسمها سايلم وفلويم، وبرضه الإنسان كان عنده سيستم كامل بيعمل له ترانسبورت اسمه السيركيولاتوري سيستم. فتعالوا نشوف الأسئلة اللي كانت في الحتة دي. أول سؤال يا دكتور، هنبدأ بالترانسبورت إن بلانت. بيقول لك الترانسبورت في النبات بيحصل عن طريق خلايا اسمها السايلم. قول لي بقى، خلايا السايلم دي عبارة عن خلايا عايشة؟ طبعا لا يا دكتور. خلايا السايلم دي كان في منها نوعين، خلايا اسمها سايلم فيسل وسايلم تراكيد. والسايلم فيسل دي كانت خلايا زي بقر المناتيل، بنشيل كل حاجة منها عشان المية تعرف تطلع. والتراكيد كانت خلايا صغننة كده برضه يا دكتور، بنشيل كل حاجة منها عشان المية تعرف تطلع. فكانوا الاتنين مفهومش أي حاجة، لا فيهم دي ان ايه ولا أي حاجة. فالخلايا دي كانت ميتة، ما ينفعش أقول عليها ليفنج، هي خلايا نون ليفنج. طب دكتور، هل الخلايا دي فيها لجنين ولا كومبانيون سيل؟ حبيبي الكومبانيون سيل دي في الفلويم مش في السايلم، ولكن خلايا السايلم كان فيها لجنين. حد فاكر ايه اللجنين ده؟ مادة ناشفة بنسميها بالعربي الخشب. طب ليه خلايا السايلم فيها خشب او مادة ناشفة زي الخشب؟ قلنا بمنتهى البساطة عشان خلايا السايلم دي فيها مية. لو جبت بكرة مناديل طلع فيها مية، المية ممكن تخلي الخلايا تضعف تبوش. انا لو حطيت ايدي في المية الخلايا بتتعب يا حبيبي وايديك بتبوش. طب خلايا في النبات اسمها السايلم طالع فيها المية، ما اكيد ممكن المية تخلي الخلايا دي تضعف. فعشان الخلايا دي ما تبوش، ما تبقاش طرية، ما تشربش مية، ربنا حاطط عليها مادة اسمها الكنين. دي مادة قوية ما بتتأثرش بالمية. فخلايا السايلم كانت خلايا نون ليفنج فيها مادة الكنين. طب اللي بعده بيقول لك التراكيد اللي في الاستم. التراكيد دي خلايا سايلم بس صغننة شوية، دي تعتبر خلايا نون ليفنج. وظيفتها تخزن الاكل؟ لا يا حبيبي، التراكيد دي سايلم بتنقل ميه، تسهل مرور الميه. فاسيليتيت دي يعني بتسهل او بتساعد في حركه الميه. طبعا ما بتعملش فوتوسينسيس، الخلايا اللي بتعمل فوتوسينسيس كان لونها اخضر، والتراكيد ده خلايا في وسط النبات يعني بتنقل ميه، ملهاش دعوه بالفوتوسينسيس. بتسوت الووتر بريشر. تسوت الووتر بريشر يعني ايه بريشر يا دكتور؟ يعني اماونت. هل الخلايا دي بتزود كميه الميه اللي في الخليه؟ لا، دي مش بتشرب ميه ولا تحتفظ بالميه جوه الخليه، دي مجرد الميه تخش فيها تقوم بعتها تتنقل من خلايا. فتلاقي خلايا التراكيد الميه تخش من خلايا تطلع للي وراها، تطلع للي وراها، تطلع للي وراها. انما دي مش بتخلي مثلا كميه الميه اللي في النبات كبيره وتسوت الووتر بريشر او الووتر اماونت، ما بتحتفظش بالميه، دي بتعديها وبس. طيب يا صديقي، ايه اللي بعده؟ بيقول لك الفلويم بقى بتاع الفوت بيتكون من ايه؟ اكيد مش من تراكيد لان التراكيد دي بتاعت السايلم، ولا من فيسل لان السايلم هو اللي فيه فيسل وتراكيد. امال الفلويم بيتكون من سيف تيوب اند كومبانيون سيل. فاكر السيف الخلايا اللي زي المصفى، والكومبانيون اللي بتديها الطاقه. طب قول لي الكومبانيون سيل في الفلويم بتساعد في ايه؟ الكومبانيون هل دي بتستور يا دكتور الاكل؟ لا حبيبي، خلايا الفلويم نفسها كانت خلايا عامله زي بكره المناتيل او كانت مكعبات كده،
وكانت الخلايا دي عشان الميه تعرف تطلع فيها، كانت الخلايا دي بيبقى فيها شويه فتحات وعامله زي المصفى، بس عشان الاكل يعدي كنا بنشيل كل حاجه من الخليه. فعشان الخليه يبقى عندها طاقه كان بيلزق لها خليه اسمها الكومبانيون سيل، فيها نيوكلاس وفيها ميتوكوندريا بتبعت لها الطاقه. انما الكومبانيون مش بتخزن جلوكوز يا حبيبي ولا اي حاجه، لا خالص. طب بتمنع الكومبريشن بتاع السيف تيوب؟ لا. تمنع الكومبريس بتاع السيف تيوب يعني ما تخليش السيف تيوب تتني تتكسر، لا حبيبي دي مش كده. الكومبانيون بتدي طاقه، لا بتقوي السيف تيوب ولا اي حاجه. طب acquiring the tissue with strength، هل بتخلي التيشو او خلايا الفلويم قويه؟ حبيبي هي مش ماده ناشفه عشان تخلي الخلايا طريه، دي خليه بتبعت طاقه، لا ليها دعوه بالسترينث ولا اي حاجه خالص. طب دي بتنظم حركه الاكل؟ لان دي فيها نيوكلاس، والنيوكلاس تحتوي على التي ان ايه، فتقدر تقول للنبات ازاي يحرك الاكل. تقدر تقول لورقه الشجر ابعتي الاكل للورده، ابعتي للفروت، ابعتي للروت، فيها تي ان ايه، فهي اللي بتقول لك تحرك الاكل ازاي. فدي بتنظم نقل النيوترينت يعني الفود الاكل. طب اللي بعده which of the following، مين من المواد دي مش بيتنقل في النبات؟ حاجه من دول النبات ما بينقلهاش. النبات بينقل ميه في السايلم، بينقل جلوكوز لان الجلوكوز ده الاكل بيتنقل في الفلويم، بينقل مغنيسيوم. تقول لي ايه يا دكتور اللي جاب المغنيسيوم ده في الموضوع بتاعنا؟ حبيبي ما المغنيسيوم ده سولت، ملح دايب في الميه فبيمشي عادي في السايلم. ما هو ممكن في الامتحان يقول لك اي ملح، يقول لك NaCl عادي. لو النبات جاله حبه صوديوم ايون، كلوراين، MG، بوتاسيوم، كالسيوم، كل الاملاح بتدوب في الميه. انتوا فاكرين الاملاح دي بالعربي كنا بنسميها ايه اصلا؟ اسمده. اي نبات بزرعه سبانخ محتاجه حديد فبرشلها ملح اسمه الايرن Fe، يدوب في الميه، يخش مع الميه، يطلع في السايلم، النبات يستخدمه. فكل الاملاح بتتنقل في السايلم. مين بقى اللي النبات ما بينقلهوش؟ السليلوز. كان مركب كبير عباره عن 150 جلوكوزه، كان النبات بيصنعه عشان يكون بيه السيل وول، يعني خلايا النبات تحط سليلوز في الحيطه اللي بتحميها فتبقى الحيطه ناشفه. ده كان نوع من انواع الكربوهيدرات، ماده قويه النبات ما بينقلهاش، هو بيعملها ويحطها في السيل وول فما بتتحركش، هي بتبقى زي الطوب اللي موجود في الحيطه ثابت في مكانه ما بينقلش من خليه لخليه، ده طوب بيحمي كل خليه. حتى احنا كنا مصنفينه في ليسون 1 على انه مركب بولي ساكرايد، يعني حجمه كبير 150 جلوكوزا. طب اللي بعده في وقت الشتاء السكر اي ريستورد في بعض النباتات as الشوجر بيت ان ايه. يا دكتور انا فاكر النباتات لما كانت بتعمل اكل في الشتاء والخريف كانت بتعمل اكل كتير ولا قليل؟ قليل يا دكتور، مفيش شمس، مفيش فوتوسينسيس عالي، فكان الاكل اللي بيطلع في الشتاء والخريف النبات بيخزنه. يقول لك كده كده حبه اكل قليل اشيلهم احتياطي لحسن احتاج اجيب طاقه في اي وقت. طب النبات كان بيخزن فين الشوكر بتاعه؟ شطور في الروت. فكان يقعد يا دكتور النبات يشيل الاكل في الروت طول الشتاء والخريف، واول ما يجي عليه الصيف والربيع تبقى الدنيا حلوه والدنيا ربيع والشمس تطلع ونعمل فوتوسينسيس، فالنبات يبدا يسحب الاكل ده والورده تفتح ويبدا يعمل فروتس حلوه. فهو كان بيخزن في الروت طول الشتاء والخريف ويطلع الاكل يستخدمه ويجيب منه طاقه في الصيف والربيع، اوعى تنساها. طب اللي بعده يا صديقي بيقول لك which of the following isn't، حاجه من دول مش من نتائج وجود الليجنين في السايلم. فاكرين الليجنين الماده الناشفه اللي زي الخشب اللي لما بحطها في انابيب السايلم بتقويها، عشان لو الميه طلعت في السايلم والسايلم كان طري هيشرب ميه هيبقى ضعيف ويتكسر، انما الليجنين بيقويها. فالليجنين بيعمل كل ده ما عدا حاجه. هل هو مسؤول عن الكوهيشن فورس؟ اكيد لا. الكوهيشن فورس دي يا جماعه لو تفتكروها كانت عباره عن الهيدروجين بوند اللي ما بين الميه
كنا بنقول ان المولكيولز بتاعت الووتر ماسكه في بعض في هيدروجين بوند اسمها التاني كوهيشن. طب ايه علاقه الاثنين بالهيدروجين بوند؟ حبيبي الميه كده كده ماسكه في بعض بهيدروجين بوند، الاثنين ملوش دعوه بيها. يعني الميه اللي في البحر عندها هيدروجين بوند، الميه اللي في الانهار عندها هيدروجين بوند، الاثنين ملوش دعوه بالهيدروجين بوند. طب هل ليه دعوه بالادهيشن فورس؟ تقول لي يا دكتور بيتر الادهيشن فورس دي، كلمه ادهيشن يعني تلزق. فاكر يا حبيب قلبي في انابيب السايلم كانت ال H2O مولكيولز بالليل لما الشمس بتمشي بتبدأ ترتبط باللجنين، المية بتتشعبط في اللجنين اللي موجود في السايلم تعمل معاه بوند. كنت بشبهها لك بنقطة المية على لما تتشعبط في ازازة المية. فاكر قلت لك لو معاك ازازة بلاستيك ورقتها تلاقي نقطة المية متشعبطة على البلاستيك. كنا بنقول البلاستيك يعرف يرتبط مع المية يعمل معاها بوند، والاتنين برضو لما الشمس بتمشي بيرتبط بالميه ويعمل معاها بوند عشان الميه تفضل متشعبطه في انابيب السايلم طول الليل لحد تاني يوم الصبح تطلع شمس نبخر ميه ونسحب مكان اللي اتبخر، وبالليل الميه بتلزق في الحيطه. وقلنا قوه الارتباط ما بين الميه والاتنين اللي في الحيطه عشان يقف اجنست الجرافيتي اسمها ادهيشن فورس، يبقى الاتنين ليه دور فيها. طب بيخلي الانبوبه قويه ما تتاثرش بالميه وتتكسر؟ بيمنع الكمبريشن اوف السايت. كومبريشن يعني الانهيار، يخليها ما تتضغطش الميه اللي في الانابيب بتاعت السايلم ما تبوظهاش. الاثنين ما بيخليش الميه تبوظ انابيب السايلم. يبقى هو بيعمل كل ده، يبقى الاجابه اول واحده. اوكي، تعالى بقى نشوف السؤال اللي بعته يا صديقي. بيقول لك كل الحاجات دي تعتبر سبب للترانسبورت اوف الووتر ابورد، عشان الميه تطلع لفوق. بتطلع في السايلم بنظريه اسمها كوهيشن وادهيشن وترانسبيريشن بيحصلوا مع بعض فالميه تطلع في السايلم. فكل ده سبب ان الميه تطلع. ما عدا حاجه، ما عدا ايه؟ هل ان البلانت سيل كونتين سيلف بامب تو رايز اب الووتر؟ ايه الهبل ده؟ اكيد هي دي الاجابه. هل يا جماعه النبات عنده بامب؟ عارفين يعني ايه بامب؟ بامب يعني مضخه، موتور. عارفين الناس اللي بتكون ساكنه في عماره عاليه قوي وساكنين مثلا في الدور العاشر، عشان الميه تطلع بيكون في موتور ميه حاطينه في البيت من تحت. ليه موتور الميه ده؟ زي مدفع يخزن الميه ويسوقها لفوق، عشان الموتور لما يسوق الميه تطلع لارتفاع عالي. الموتور ده ممكن نسميه بامب. عارف البامب؟ مضخه، مدفع ميه. طب هل النبات عنده بامب، عنده مضخه بتخلي الميه تطلع لفوق؟ اكيد لا. احنا قلنا الميه بتتبخر من النبات يسحب خيرها فالميه تفضل موجوده فوق، انما مفيش حاجه بتسوق الميه من تحت، فاكيد دي ملهاش دعوه بطلوع الميه في النبات. قال النبات عنده بامب. النبات عنده بامب وصواريخ. طيب، طب الكوهيشن بيساعد طبعا ان الميه ما بينها هيدروجين بوند. الترانسبيريشن لما ببخر بسحب مكان اللي بخرته. والادهيشن يبقى اول واحده هي اللي ملهاش علاقه بحركه الميه في البلانت. السؤال اللي بعده بيقولك قدامك 2 جراف بيعبروا عن عمليه الترانسبيريشن. فاكر يعني ايه ترانسبيريشن؟ تبخر الميه من النبات. النبات لما يبخر ميه تيجي عليه الشمس الميه اللي فيه تسخن وتتبخر. والووتر بريشر، قلنا كلمه بريشر معناها اماونت، كميه الميه اللي موجوده في خلايا النبات. طب تعالى نبص. اول جراف ده بيقول لك الساعات بتاعه اليوم، فهتلاقي من الساعه 4 كده يا دكتور 4 AM يعني 4 الفجر بدات الشمس تبخر واحده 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 واحده. على الساعه كده 10 AM 10 الصبح الشمس بقت قويه فالتبخر عالي. بعد كده الشمس بدات تمشي بقى. خلاص بقى يا دكتور احنا الساعه 12 الظهر الشمس بدات تمشي شويه. على الساعه 2 بالليل على الساعه 8 الشمس مشيت خالص فما بقاش حراره فالتبخر قل. طب الجراف التاني ده يا دكتور برضو ساعات اليوم، بس مش على التبخر، على كميه الميه اللي في النبات. والله يا دكتور الصبح لسه الشمس بتطلع فما فيش ميه اتبخرت من النبات فالميه جوه النبات كانت كتير. طب لما الشمس بتطلع الميه بتسخن تبدا تتبخر
فالتبخر كان بيزيد، يبقى الميه اللي في النبات بتقل لان عمال ابخرها، فهلاقي الميه اللي في النبات بتقل لان عمال ابخرها. الساعه 10 كانت الشمس قويه فالميه اتبخرت كتير قوي. طب لما الميه اتبخرت كتير من النبات يبقى الميه اللي في النبات قلت قوي، ما هي اتبخرت. يعني تحس ان الاتنين جراف زي بعض ولا عكس بعض؟ اكيد عكس بعض. فبيقول لك يا صديقي تستنتج ايه من هذا الجراف او الجرافين دول؟ هل لما التبخر بيزيد كمية المية اللي في النبات بتقل؟ اكيد طبعا صح، الاتنين عكس بعض. بخرت كتير ما بقاش في مية في النبات، سهلة قوي. طب اللي بعده which of the following مش من أهمية الترانسبيريشن؟ حاجة من دول مش من أهمية تبخر المية في النبات. تعال نفكر. هل لما المية بتتبخر من النبات بتظبط التمبريتشر؟ قلنا دي زي العرق بتاعنا، لو في يوم حر قوي قوي وخلاها النبات سخنت نخاف تموت من الحرارة، فيبدأ النبات يسحب مرة ويبخرها. ليه؟ عشان المية بتابسورب الهيت وتتبخر زي العرق بتاعنا. فالترانسبيريشن بيظبط حرارة النبات. طب كوهيرنس يعني كوهيشن. احنا قلنا يا جماعه كوهيشن معناها الهيدروجين بوند. هل تبخر الميه ده يا دكتور مهم عشان يبقى فيه هيدروجين بوند؟ اكيد طبعا لا. الهيدروجين بوند موجوده سواء في تبخر او ما فيش تبخر. فما تجيش تقول لي ايه الامبورتنس بتاعت الترانسبيريشن تقول لي ان في هيدروجين بوند. اكيد يعني الترانسبيريشن ده حاجه والكوهيشن بوند او الهيدروجين بوند دي حاجه كده كده في الميه سواء في تبخر او ما فيش تبخر. فاكيد الترانسبيريشن مش من اهميته انه بيعمل هيدروجين بوند. طب بيخلي في ووتر فيبر في الاتموسفير؟ عشان تحصل حاجه اسمها الووتر سايكل. فدي حاجه صحيحه، لما الميه بتتبخر بتطلع في الاتموسفير تطلع فوق تعمل كوندنسيشن يبقى في كلاود تجيب امطار ودوره الميه تستمر. طب بيساعد النبات انه يتخلص من الميه الزياده؟ ايوه. الميه الزياده لو في واحد فلاح عبيط فتح الحنفيه وساب النبات يشرب ميه كتير خرق الارض ميه، فالنبات عمال يسحب ميه، هيعمل ايه في الميه الزياده اللي دخلت له؟ فلاح عبيط خلق الارض ميه، النبات ما يسعلش ياخد الميه دي ويبخرها يعمل ترانسبيريشن، وده يعتبر عمليه اخراج. ان لو في ميه كتير دخلت للنبات بيبخرها عادي جدا. طب اللي بعده بيقول لك جينا نعمل تجربه غريبه يا صديقي. جبنا نبات، النبات ده كان عامل سايلم وفلويم جواه، ادي السايلم وادي الفلويم. بس لو تاخدوا بالكم النبات ده انابيب السايلم بتبقى من جوه والفلويم هي اللي من بره. تحس ان اللي جوه السايلم هو رسمها لك كده وخلايا الفلويم بتبقى حواليها. يعني هنا هو دي بجره البناتيل اللي طالع فيها الميه وخلايا الفلويم بتبقى موجوده حواليها. فاحنا جبنا سكينه وقطعنا الشجره، جبنا سكينه بس قطعنا. بس لو تاخد بالك في الرسمه احنا قطعنا الخلايا الخارجيه اللي هي بتاعت الفلويم دي اللي اتقطعت. انابيب السايلم من جوه لا يا دكتور سايم هي ما قطعناهاش، احنا قطعنا الخلايا الخارجيه بس بتاعت الفلويم. طب دكتور لما اقطع خلايا الفلويم بس ايه اللي هيتاثر؟ الفلويم ده كان بينقل الفود، السايلم لسه من جوه السكينه ما وصلتلوش فالسايلم موجود زي ما هو، فاللي هيتاثر نقل الفود. طب قول لي يا دكتور حاجه من دول مش هتحصل. هل الميه هتتنقل عادي جدا في النبات؟ الصراحه دي هتحصل لان السايلم ما كانتش ناحيته، فالميه هتفضل بتتنقل عادي جدا لان السايلم سليم، فدي حاجه هتفضل شغاله. انا عايز الحاجه اللي مش هتحصل. طب هل ان الووتر ويل بي ترانسبورتد في النبات؟ حبيبي الميه هتفضل طالعه عادي جدا، السايلم سليم، فالميه هتطلع من الارض وتخش الروت وتطلع في الستيم تروح للليف، السايلم سليم ما كانتش ناحيته. طب هل الاملاح هتتنقل؟ طبعا، لان الملح بيبقى تايب في الميه والاثنين داخلين في السايلم، والسايلم انا ما قطعتوش، انا قطعت الخلايا اللي من بره بتاعت الفلويم. طب هل الاكل هيتنقل؟ لا، الشوكر ده فود وانا قطعت خلايا الفلويم اللي بتنقل الفود، فنقل الاكل اللي هيتاثر وهو اللي مش هيتم. يبقى الحاجه اللي مش هتتم هي نقل الفود. فهمتوا التجربه دي معناها ايه؟
هنجيب نبات، هتلاقي انابيب السايلم موجوده وحواليها انابيب الفلويم. فانابيب الفلويم من بره، فلو انا قطعت من بره بالراحه، عارف شبه ايه؟ اقول لك، تعالى نتخيل ان احنا معانا صباع موس وفي قشره موس من بره. انا ممكن اجيب السكينه واقطع بالراحه حته في قشره الموس وما اوصلش للموسه من جوه، هقطع بالراحه. انا كده اللي قطعته الطبقه الخارجيه مش الداخليه. فهو نفس التجربه، بيقول لك السايلم من بره، الفلويم من بره والسايلم من جوه. قطعت حته صغيره يبقى خلايا الفوليوم اللي اتاثرت، فاللي مش هيحصل نقل الاكل مش هيبقى بكفاءه عاليه لان الفوليوم اتقطع. السايلم اللي من جوه شغال بين الميه وملح عادي. فهمتوها؟ ده سؤال رخم ده. ماشي. طب اللي بعده، وات هابن لمعدل تبخر الميه من النبات والووتر فلو. ووتر فلو يعني دخول الميه، سحب الميه. ستارتنج فروم المورنينج تيل النون، من لما نصحى الصبح لحد وقت الظهر. بقى طبعا الظهر بتبقى الشمس قويه، فمعدل التبخر يا دكتور هلاقيه من الصبح لحد الظهر بيزيد. ليه يا دكتور بيزيد؟ لان كل ما يعدي شويه وقت الشمس بتبقى اقوى، اوصل للساعه 12 الظهر تبقى الشمس قويه قوي فالتبخر يبقى عالي. طب سحب الميه، لا، ما انا لما ببخر ميه بقعد اسحب مكانها. كان في مولكيول يتبخر يقوم النبات سحب مولكيول خيره، بنظريه الكوهيشن والادهيشن والترانسبيريشن. ابخر مولكيول واسحب مكانه. فلما التبخر يعلى هلاقي سحب الميه كمان علي. يبقى هي دي الاجابه يا صديقي. اوكي. السؤال اللي بعده يا دكتور مديلك رسمه حلوه وبيقول لك اكس وواي مين دول؟ ولا يا دكتور نبدا نبص على واي. هلاقي خليه عامله زي بكره المناتيل دي اللي بيسموها السايلم فيسل اللي بيطلع فيها الميه. كان بيها خلايا عامله زي القرطاس كده صغننه دي اللي بنسميها سايلم تراكيت. بعد كده بقى هلاقي خلايا بتاعت اكس. اكس دي شويه خلايا لو انت ركزت هتحس ان الحيطه اللي ما بينها مكرمه عامله زي مصفى، يبقى دي السيف تيوب ولاسق جنبها خليه تديها طاقه، دي الكومبانيون سيل. يبقى كده دي يا دكتور الفلويم. ماشي. فبيقول لك اكس سيميلر مع واي في ايه؟ يعني السايلم والفلويم متشابهين في ايه؟ هل ترانسبورتنج الفود، هل الاثنين بينقلوا اكل؟ طبعا لا يا دكتور، الفلويم بس اللي بينقل اكل. طب بينقلوا ميه وملح؟ طبعا لا يا دكتور، السايلم بس اللي بينقل ميه وملح. طب هل هم خلايا عايشه؟ لا طبعا، لان حبيبي السايلم ده خلايا ميته، هنا مفيش اي حاجه وهنا مفيش اي حاجه، دي خلايا ميته. الفلويم ماشي الكومبانيون عايشه بس السايلم ميت، فدي مش حاجه مشتركه. طب الاتنين فاسكولار؟ ايوه، كلمه فاسكولار جايه من فيسل يعني شرايين نقل، اوعيه نقل. ايوه الاتنين بينقلوا. ماشي. طب الدكتور اللي بعده بيقول لك which of the following، مين في دول بيعبر عن السايلم والفلويم؟ تعال نفكر. هل السايلم through which transport needs energy؟ هل عشان انقل الميه في السايلم بحتاج طاقه؟ لا، الميه ما كانتش محتاجه طاقه، ده شمس بيخلي الميه تتبخر اسحب خيرها. بيتكون من خلايا عايشه؟ قلنا لا. بينقل الميه في وان دايركشن؟ الميه بتطلع من تحت لفوق وان دايركشن. طب بينقل امينو اسيد؟ ما الامينو اسيد دوت فود يا ابني، بروتينات ما بتتنقلش في السايلم، الامينو اسيد بتتنقل في الفلويم. يبقى اكيد تالت واحده هي اللي صح، ان الميه بتطلع في وان دايركشن والاكل بيتحرك في تو دايركشن، حبه اكل بيطلعوا وحبه اكل بينزلوا. سهله قوي دي. الاكل اللي كان بيطلع يروح لاي ورده او فروت، واللي بينزل يروح لخلايا الروت يديها طاقه. طب اللي بعده الرسمه دي مين يا دكتوره؟ فلويم، برافو عليك، ده الفلويم. طب دكتور الفلويم في خلايا ما بينها مصفى، دي السيف تيوب اللي بيبقى ماشي فيها الاكل. في خلايا بقى لازقه على الجنب اسمها كومبانيون سيل اللي بيبقى فيها تي ان ايه ونيوكلاس وميتوكوندريا وتعمل طاقه عشان تسيطر على حركه الاكل. فبيقول لك which of the following substance بتتحرك من 2 ل1؟
من 2 ل1، يعني الكومبانيون بتبعت الى السيف تيوب من 2 ل1. والله يا دكتور الكومبانيون علشان تخلي الاكل يتحرك كان الاكل ده بيحتاج طاقه، فايه المركب اللي بنبعته؟ اكيد يا دكتور الاي تي بي. فاكرين المركب اللي بيبقى ستور الانيرشيا عشان الخلايا تستخدمها؟ الكومبانيون سيل بتعمل اي تي بي لان هي بتشتغل وعندها طاقه وخليه عايشه، فبتصنع مركب الاي تي بي وتبعته للسيف تيوب اللي هي الخلايا اللي فيها الاكل عشان تاخد الطاقه وتعرف تحرك الاكل. مش بتبعت جلوكوز، الجلوكوز اصلا بيبقى في السيف تيوب. مش بتبعت املاح ولا ميه، الحاجات دي في السايلم مش في الفلويم. يبقى هي بتبعت المركب اللي بيدي طاقه للسيف تيوب عشان تعرف تحرك الاكل جواها. طب اللي بعده بيقول لك during الترانسبيريشن في النبات، لما النبات بيجي يبخر ميه الريشيو ما بين النمبر اوف الووتر مولكيول في السيل بتاعت الليف والنمبر اوف الووتر مولكيول في السيل بتاعت الستيم. طب تعالى نفكر يا دكتور. هو وقت تبخر الميه من النبات كان مين اول خلايا بتبخر ميه؟ اكيد الليف. ليه يا دكتور؟ لان الليف كان بيبقى فيها فتحات اسمها ستوماتا، فلما بيجي نور الشمس الميه اللي في الليف بتتبخر بسرعه. طب هل الستيم الميه بتتبخر منه؟ لا طبعا، الميه بتتبخر من الليف، فابدا اسحب من الستيم واسحب من الروت عشان الميه تطلع في النبات. فوقت التبخر الليف بيبخر ميه فميته بتقل، فتلاقي مثلا لما الشمس بتبقى قويه الميه اللي في الليف تتبخر بسرعه، فتلاقي مثلا خلايا الليف فيها 10 مولكيول ووتر. الستيم لا، الميه ما بتتبخرش من الستيم مباشره، فتلاقي الستيم لسه فيه ميه، الميه اتبخرت من الليف وهسحب من اللي في الستيم، فالستيم بيبقى فيه ميه اوريدي عشان لما ببخر في الليف اسحب ميه من اللي في الستيم، فاكيد الستيم فيه ميه كتير. فمثلا في 100 مولكيول، فلو حبيت اجيب ريشيو هلاقي 10 اوفر 100، لا هيطلع رقم لسان 1. لازم الميه اللي في الليف قليله، اللي في الستيم بتبقى كتير، وابخر في الليف وابدا اسحب من اللي في الستيم الكتير، فطبيعي هتقسم رقم صغير على رقم كبير هتطلع اقل من 1. طب اللي بعده بيقول لك one of الروتين. حد عارف ايه الروتين دول؟ اللي هو عيله الفئران وتسمعوا عن حيوان اسمه كربوع. لا مش الاكس بتاعك اللي خسوائك، في كربوع بجد، حيوان كده شبه الفار اسمه كربوع. المهم يعني عيله الفئران والكرابيع، وفار منهم راح عط الفلويم وقال لك الفلويم ده سيركولاري اني بلانت ستيم. فاكرين يا جماعه قلنا النباتات بيكون السايلم من جوه والفلويم حواليها، لسه حالين سؤال زي كده. السايلم بتبقى خلايا ماشيه في نص النبات بالظبط، انابيب الفلويم بتبقى حوالين السايلم. فبيقول لك جه فار وقعد يعض في الفلويم اللي من بره ده. ماشي. طب دكتور ذا سايز اوف الفروت افكتد، لقينا حجم الفاكهه اتاثر. يعني لقينا حجم الفاكهه بقي صغيره، ما اكيد ما دام الفلويم اتقطع فالفود مش هيطلع، فما دام الاكل مش هيطلع مش هيروح للفاكهه، فالفاكهه هتتاثر. فقول لي which of the following بيعبر عن حجم الفروت بعد فتره من الزمن؟ لا استنى تختار كده. احنا المفروض الفار جه بدا ياكل حته من الفلويم، فالفلويم اتقطع فبدا حجم الفروت يقل لان الاكل مش طالع. فقول لي بعد فتره حجم الفروت هيبقى عامل ازاي يا دكتوره؟ طب بص على الرسمه، هو الفار قعدت الحته دي الحته اللي اتعضت. طب الحته دي اللي اتعضت يعني الحته دي اللي فيها خلايا الفلويم بس اتاثرت، يعني الاكل كده مش هيروح للخليه دي بس او للفاكهه دي بس. تخيل ان ده شجره ليمون، فحيث ان الفار مكتوب لك او مرسوم يا جماعه ان هو ما عضش في الشجره كلها، تعض في حته معينه اللي هي فين يا دكتور؟ اللي هي الحته دي اهو، هو راسم لك الحته دي، فالاكل مش هيوصل مظبوط للحته دي، فدي بس اللي باصت. طب الفاكهه اللي تحت والفاكهه اللي فوق لا هيجيلهم اكل عادي. والله يا ابني يعني بص الفاكهه دي، حته الفاكهه دي
لازقه في ورق شجر، فورق الشجر ده هيبعت لها اكل. طب الفاكهه دي الورق الشجر اللي فوقيها هيبعت لها اكل. فدول ما تاثروش، الحته اللي اتاثرت الحته الوسطانيه دي. فبعد فتره هلاقي الفاكهه دي كبيره ودي كبيره ودي بس هي اللي اتاثرت، لان الفار اكل خلايا الفلويم اللي جنبها، انما الباقي كله لا ما تاثرش. يبقى هي ديت الاجابه يا صديقي. السؤال اللي بعده يا دكتور بيقول لك في الرسمه اللي قدامك، تقول لي ايه الرسمه دي يا دكتور بيتر؟ دي قال يعني بتعبر عن ازاي الميه بتطلع في النبات، الكوهيشن والاتيشن والترانسبيريشن. قال يعني ده نبات خدنا حته من الروت بتاعته وكبرناها، فلقينا خلايا الروت اهي خلايا كتير قوي، وخلايا الروت بتنتشر في الارض عشان تسحب الميه. وادي يا عم السويل الارض، فطبعا الميه بتخش من الارض للنبات، تقعد تعدي في خلايا الروت، توصل تلاقي السايلم، تبدا الميه تطلع في السايلم لحد الليف. طب ليه يا دكتور؟ قال يعني حته من الليف بقى كبرناها، خدنا ورقه شجر حطيناها على الميكروسكوب لقينا الشكل ده. لانك لو تفتكر خلايا الليف كان فيها فتحه، فاكرين الفتحه؟ اهي في فتحه اهي، الفتحه دي اسمها ايه؟ استوماتا، برافو عليك. فالميه هتتبخر من الاستوماتا، فتقوم سحبه ميه من السايلم، فتقعد الميه طالعه. فبيقول لك يا صديقي ما هو الترتيب الصحيح للووتر بريشر في الاجزاء اللي قدامك A و B و C؟ طب ما تيجي نفكر سوا كده. البي ده اللي هو الستيم، والاي ده اللي هو الليف. طب مين السي؟ السي ده اللي هو الروت. طب تعال نفكر. السي يا عم اللي هي الروت والستيم والليف. رتبهم لي يا صديقي على حسب مين فيه ميه اكتر. اكيد طبعا الروت ده اكتر حاجه، الروت ده لازق في الارض فالميه حواليه. طب الستيم والليف مين فيه ميه اكتر؟ اكيد الستيم، لان الليف دي الميه اللي فيها بتتبخر فما بيبقاش فيها ميه كتير، فاكيد الليف فيها ميه قليله عشان بتتبخر. الستيم فيه ميه كتير لان الميه ما طلعتش من الستيم، حتى لما الليف بخرت سحبت من اللي في الستيم فيه ميه كتير. طب مين اكتر حته في النبات بيبقى فيها ميه؟ اكيد خلايا الروت، لان دي اللي لسه بتسحب ميه كتير من الارض ولا بيجي لها شمس ولا بيجي لها اي حاجه. الروت ده بيبقى مدفون في الطينه، فكده كده الميه قاعده ما بتتبخرش منه. يبقى اكتر حته سي ثم بي ثم ايه هي دي الاجابه. طب اللي بعده when the water pressure become negative عند النقطه A. ايه ديت اللي هي الليف. فبيقول لك يا دكتور هو لما في الليف تكون كميه الميه، مش احنا قلنا ووتر بريشر معناه كميه الميه، لما كميه الميه يا صديقي تبقى نيجاتيف يعني عاليه ولا قليله؟ قليله. يبقى في ورقه الشجر كميه الميه قليله يعني في تبخر. ايه اللي هيحصل؟ يلا نفكر سوا. هل الكوهيشن فورس ما بين الووتر مولكيول هتزيد؟ حبيبي الكوهيشن فورس يعني الهيدروجين بوند، ودي ولا بتزيد ولا بتقل، هي الميه ما بينها هيدروجين بوند. معنى ان الميه اتبخرت بقى وكميه الميه اللي في الليف قلت، مش معنى كده ان الهيدروجين بوند بتزيد. اصلا انت الميه بتتبخر يعني الهيدروجين بوند اللي ما بينها بتتكسر، فاستحاله تقول لي انها زادت، فاكيد دي غلط. طب هل الادهيشن فورس هتزيد؟ حبيبي انا بخرت ميه من الليف، ومعنى ان انا بخرت يعني في شمس موجوده، فطول ما في شمس موجوده الميه عماله تتسحب. انتوا فاكرين الادهيشن لما الميه بتلزق في الحيطه كانت بتلزق بالنهار ولا بالليل؟ بالليل. لما الشمس تمشي فتبدا الووتر تعمل بونت مع الوول بتاع السايلم عشان ما تقعش مع الجاذبيه. فلما تقول لي ان كميه الميه في الليف قلت يعني اتبخرت يعني في شمس، يعني احنا بالنهار، فبالنهار الادهيشن فورس مش هتزيد، دي هتقل، مش هيبقى في ارتباط مع الحيطه. البوند دي بتتعمل لما ما يكونش فيه شمس والميه تثبت تقوم مرتبطه بالحيطه، انما طول ما في شمس انا عمال ابخر فالميه مش هتمسك في الوول وتقف. فلا بالنهار اكيد الادهيشن مش هيزيد. طب هل البولينج فورس، فاكرين يعني بولينج؟ سحب الميه بيزيد. معنى ان كميه الميه قليله في خلايا الليف يبقى الميه عماله تتبخر، واللي بيتبخر بسحب غيره اللي يطلع من الليف بقى تبدا تسحب ميه من في السايلم، والسايلم يسحب من الروت، ونقعد نسحب ميه ندخلها للنبات.
فمعنى ان كميه الميه قلت يبقى سحب الميه عالي، يعني يا دكتور الترانسبيريشن شغال عالي قوي قوي قوي. ماشي، اللي بعده بيقول لك في الدياجرام اللي قدامك يا دكتوره بيعبر عن الدايركشن بتاع حركه المواد. ماشي، فبيقول لك في مواد ان اورجانيك ومواد اورجانيك. يلا فكرني، اي ماده اورجانيك يعني مواد حجمها كبير وفيها كربون كتير. فاكرين المركبات الاورجانيك؟ مركبات حجمها كبير فيها كربون كتير، زي الكربوهيدرات تلاقي كله كربون سي 6، زي البروتين مركبات حجمها كبير، زي الفاتس مركبات حجمها كبير. طب مركبات ان اورجانيك يعني مركبات حجمها صغير وما فيهاش كربون، زي ال H2O الاملاح، دي كلها مركبات ان اورجانيك. طب في النبات انا واخد المواد الان اورجانيك بتحرك بيها. طب المواد ان اورجانيك في النبات اللي هي الميه والملح بتخش من الروت تطلع في الستيم تروح للليف. الليف بقى لما بتاخد الميه والملح وتعمل فوتوسينسيس بتجيب حاجات اورجانيك. اورجانيك يعني المركبات الكبيره اللي هي الكربوهيدرات وكده والجلوكوز، يتنقل من الليف للستيم ثم نوديه للروت عشان الروت يجيب من الاكل ده طاقه وكده. فقول لي مين A و B و C؟ اكيد روت، ستيم، ليف. اوكي. طب يا صديقي السؤال اللي بعده بيقول لك تستنتج ايه من الشكل اللي قدامك؟ بيقول لك ادي معدل تبخر الميه من النبات وادي سحب النبات للميه. طبعا احنا عارفين لما الميه بتتبخر النبات بيسحب غيرها. فلو جيت تبص ادي يا عم تبخر الميه اتبخرت، النبات بعديها بدأ يسحب ميه مكان اللي اتبخرت. فبيقول لك تستنتج ايه يا صديقي؟ هل استنتج ان الترانسبيريشن ثابت طول النهار؟ طبعا لا، الترانسبيريشن كان بيعلى لما الشمس بتزيد. مفيش علاقه ما بين سحب الميه والترانسبيريشن؟ طبعا لا، لان لما ببخر بسحب مكان اللي انا بخرته. طب هل اقصى ترانسبيريشن بيبقى قبل اقصى سحب للميه؟ لو جيت تركز يا دكتور في الجراف، فين اكتر وقت النبات بيبخر فيه ميه؟ اهو النبات بخر ميه كتير قوي. لما الميه اتبخرت النبات بدأ يسحب كتير قوي، فادي اعلى معدل سحب للميه. فتحس ان وقت ما النبات بخر كتير فطبعا الميه اتبخرت من الليف، فالليف بدأت تسحب من السايلم، والسايلم بقى نقعد نشد الميه من الستيم لحد ما نوصل للروت فنبدأ نسحب ميه من الروت. فلما سحبت او لما بخرت ميه كتير من الليف ده بدأ يأثر فيخليني اسحب ميه كتير من الروت. فتلاقي بعد ما بخرنا كتير السحب بقى عالي قوي. يبقى مين الاول؟ بخرت ثم سحبت، الترانسبيريشن ثم الووتر فلو. فعشان كده بيقول لك ان الترانسبيريشن يسبق قبل سحب الميه. الجمله دي صحيحه. فهمتها؟ وبكده حبيب قلبي احنا خلصنا حل اسئله الترانسبورت ان بلانت. نشوف بقى اسئله الترانسبورت ان هيومن، دي احلى. بيقول لك انهو اوضه في القلب بتستقبل التي اوكسجينيتد بلاد؟ فاكرين القلب كان 4 شامبر، حبه يمين وحبه شمال. عايز اللي بيجي لها دم تي اوكسجينيتد. تي اوكسجينيتد يعني ما فيهوش اكسجين، يعني ما فيهوش اكسجين يبقى فيه مين؟ كربون دايوكسيد. طب قول لي مين اللي بيجي لها الدم ابو كربون دايوكسيد؟ افكرك، لما القلب بيعمل بومب كان الدم بيطلع من الجنب الشمال في الشريان الاورطه اللي اسمه اورطه ارتري، يلف الجسم كله ويديله اكسجين، يرجع على الجنب اليمين معاه كربون دايوكسيد، لانه خرج من الجنب الشمال يلف الجسم يديله اكل واكسجين، يرجع بقى على الجنب اليمين. كان بيخرج في البدايه من الليفت فنتركل اللي هو الشمال من تحت، يرجع للرايت اتريوم اليمين من فوق. فاللي بتستقبل الدم اللي فيه كربون دايوكسيد الرايت اتريوم يا صديقي. اوكي. طب اللي بعده يا دكتور بيقول لك البلد اللي بيوصل للمخ بيبقى خارج منين؟ خارج منين في القلب؟ ولا يا دكتور القلب لما بيجي يبعت للجسم كله سواء بقى للمخ للعين للعضلات كان الدم بيطلع من الجنب الشمال من تحت
الليفت فنتريكل في شريان اسمه الاورطه يلف جسمه كله ويروح للمخ. فالدم اللي بيروح لاي اورجان في جسمك بيبقى طالع من الشمال من تحت، الا الرئه اللي ببعت لها من الجنب اليمين يروح للرئتين، اي حاجه تانية يبقى الليفت فنتريكل. طب قول لي ما وظيفه الاورطه ارتري؟ الاورطه ده بتاع الجنب الشمالي اللي بيروح للجسم كله يديله اكل واكسجين، فده بيبقى الدم فيه شايل اكسجين بيطلع من القلب يروح للجسم كله. ايوه صح، هي دي الاجابه. طب which of the following blood vessel بيبقى الدم معاه تي اوكسجينيتد، يعني فيه كربون دايوكسيد ما فيهوش اكسجين؟ طب قول لي مين الشريان اللي بيبقى فيه دم ابو كربون دايوكسيد اللي طالع من الرايت فنتركل من الجنب اليمين رايح للرئتين؟ لما الجنب اليمين كان بيعمل بامب بيطلع دم من الجنب اليمين يروح للرئتين في شريان بقى طبعا معاه كربون دايوكسيد عشان يروح للرئه يرمي الكربون دايوكسيد ويجيب اكسجين. اسم الشريان اللي طالع، واي شريان طالع من القلب ارتري، وده طالع من الجنب اليمين للرئتين، رئه باللاتيني يعني بالمونري، يبقى الشريان ده اللي كان اسمه بالمونري ارتري. طب اللي بعده which of the following بيحصل وقت الفيزيكال اكسرسايز؟ لما بعمل مجهود عنيف ايه اللي بيحصل؟ هل بيقل البريسبيريشن؟ حبيبي انا يعني لما بعمل مجهود عنيف اكيد البريسبيريشن يا جماعه يعني معدل تكوين العرق. لما بعمل مجهود عنيف هل معدل تكوين العرق بيقل؟ اكيد لا. بريسبيريشن دي يعني سويتنج يا جماعه. الصراحه لا، لما بعمل مجهود عنيف العرق بيزيد. طب ده بيدي المصل كربون دايوكسيد؟ اكيد برضه لا. لما اعمل مجهود عنيف هدي المصل اكسجين عشان تحرق الاكل. طب هل ده هيقلل معدل الانيروبيك ريسبيريشن؟ حبيبي انيروبيك يعني مفيش اكسجين، انيروبيك من غير اكسجين. طب هل العضلات لما بتيجي تعمل ريسبيريشن يعني حرق وقت التمارين الرياضيه هل اعرف احرق من غير اكسجين؟ حبيبي انا لو ما عنديش اكسجين يبقى حرق الاكل مش هيتم عدل، مش هيجيب طاقه، ده ما ينفعش يتم. طب هل بيزيد الدايفوسفيت في العضلات؟ جماعه وانا لما باجي العب رياضه بحتاج طاقه. مين المركب اللي بيخزن الانرجي في جسمنا ويديها لنا وقت ما نحتاجها؟ انا فاكر ان لما كنت باكل جلوكوز كنت بحرقه بيطلع طاقه. الطاقه دي بتبقى عباره عن هيت انرجي، عشان ما تسربش كان في مركب بيسحبها ويقعد بيها اسمه اي تي بي. ده كان ستور الانرجي اللي طلعت من حرق الجلوكوز. طب لما باجي العب يا حبيبي بحتاج طاقه، فاجيب المركب ده واكسره عشان اخد الطاقه اللي فيه. طب ده كان اسمه ادينوسين ترايفوسفيت، لما باجي اكسره كان بيطلع نصين، ادينوسين تايفوسفيت اند فوسفيت مع الطاقه اللي انا محتاجها. فكده وقت الاكسرسايز انا بكسر الاي تي بي علشان اجيب لنفسي طاقه. فكده الطاقه طلعت ولكن طلع تايفوسفيت وفوسفيت. يبقى وقت الرياضه الاي تي بي بيقل لان هو بيتكسر، بس البرودكت بتتكون التايفوسفيت والفوسفيت والطاقه. فاللي بيزيد وقت الاكسرسايز هو التايفوسفيت. ايوه صح. طب اللي بعده يا دكتور مديلك رسمه لشرايين الدم، يلا قول لي مين ارتري مين فين مين كابيلاري. طبعا 3 تيك كابيلاري، الشعيرات الدمويه اللي ما بين الارتري والفين. طب مين ارتري وفين؟ طبعا ده الارتري ودوت الفين. تقول لي عرفت منين يا دكتور بيتر؟ ده اللي فيه صمام، ده اللي فيه فالف. فاكرين الصمامات اللي بتفتح وتقفل عشان الدم يعرف يتحرك في اتجاه واحد؟ فاللي فيه صمام هو الفين. حتى كنا حافظينها ان الفين فيه فالف، فين فالف. كنت بقول لك احفظها في عبده. فكده رقم 1 ارتري، رقم 2 الفين، رقم 3 الكابيلاري. اوكي. طب اللي بعده بيقول لك the following case بتعبر عن بعض البلاد باسواي في جسمنا، يعني اتجاهات حركه الدم في جسمنا. فبيقول لك انهو تو باسواي بيبقى فيهم تي اوكسجينيتد بلاد، الدم ما فيهوش اكسجين. طب تعال نفكر. الدم اللي طالع من الجنب الشمال من تحت رايح للكلى ده بيبقى رايح يديها اكسجين حضرتك واكل؟ لا. طب الدم اللي جاي من المخ وراجع للقلب، الدم لما بيروح للمخ بيديله اكسجين فيرجع بالكربون دايوكسيد.
طب من الجنب الشمال من تحت للمخ، لا الجنب الشمال بيطلع الدم في الاورطه يروح للمخ يديله اكل واكسجين. طب من الجنب اليمين رايح للرئتين، بيبقى معايا كربون دايوكسيد رايح للرئتين ارميهم عشان اجيب اكسجين. يبقى الاجابه اللي ما فيهوش اكسجين رقم 2 ورقم 4. اللي بعده which of the following blood vessel بيبقى الدم فيه شايل اكسجين وجاي فروم اللنج للقلب. انا لما بروح للرئتين كنت برمي الكربون دايوكسيد واخد اكسجين وارجع للقلب. طب وانا وراجع للقلب الشريان اللي راجع معاه اكسجين من الرئه للقلب اسمه ايه؟ وشريان راجع للقلب يبقى اسمه فين؟ بيقعد يقول فين القلب، وده راجع من الرئه، رئه باللاتيني بالمونري، يبقى الشريان ده اسمه بالمونري فين. فاهمها؟ طب قول لي يا دكتور which of the following body system بيساعد السيركيولاتوري سيستم في عمليه نقل الاكسجين لكل اجزاء الجسم؟ حاجه يا دكتور بتساعد الدم عشان ينقل اكسجين لكل خلايا الجسم؟ اكيد مش الجهاز الهضمي، واكيد مش جهاز الاخراج، واكيد مش العظم. الريسبيراتوري. ما هو لو جهاز التنفس مش شغال يبقى عمر الدم ما هيلاقي اكسجين يبعته للجسم. فاللي ليه علاقه بالاكسجين هو جهاز التنفس، ياخد الاكسجين يديه للدم عشان الدم يشتغل وينقله. طب قول لي السيركيولاتوري سيستم كوبريت مع جهاز الاخراج في ايه؟ جهاز الدم ايه علاقته بالاخراج؟ هل ترانسبورت الاكل؟ لا الصراحه، يعني جهاز الدم بينقل الاكل انما الاخراج ما بينقلش. طب انكريس الهارت بيتس، دكتور ازاي انكريس الهارت بيتس؟ يعني الاخراج بيأثر على ضربات القلب؟ يعني ابقى قاعد في الحمام بعمل بيبي ولا قلبي بيدق جامد؟ اكيد ده هبل. طب التخلص من الميتابوليك ويست، صح، ما هو الدم هو اللي بينقل الحاجات الوحشه. الدم كان بينقل كربون دايوكسيد للرئه، بينقل المركب الخطير اللي اسمه يوريا للكلى. فالدم او السيركيولاتوري سيستم بينقل الويست ستيل الاكسكراتوري سيستم عشان اتخلص منها، فهم كده بيساعدوا بعض. طب هل بينظموا معدل التنفس؟ لا طبعا الاخراج مش هو اللي بيظبط معدل التنفس. طب اللي بعده which of the following blood vessel بينقل الدم من كل اجزاء الجسم للقلب؟ من الجسم للقلب. انا فاكر يا دكتور لما كان الجنب الشمال من تحت بيبامب كان بيطلع الدم في شريان اسمه الاورطه يلف الجسم كله ويرجع للقلب. هو وراجع الشريان اللي راجع كنا بنسميه فينا كافا فين. اسمه ايه؟ فينا كافا فين. فده اللي بياخد كل الدم من جميع اجزاء الجسم ويرجع بيها للقلب. طب اللي بعده in which blood vessel بيحصل جاس اكستشينج؟ جاس اكستشينج يعني نبدل الغازات، يعرف الاكسجين يخرج والكربون دايوكسيد ياخدوا الدم. فكرني عشان الحاجات تخرج وتدخل لازم يكون شرايين الدم مخرمه، تلاقي الشريان كانه خرطوم جبت ابره وخرمتها. فاكر مين الشرايين المخرمه؟ البلاد كابيلاري. قلت لك لما تسمع كلمه كابيلاري تفتكر كلمتين، انها رفيعه ومخرمه. برافو عليك. فالاكستشينج كله بيحصل في الكابيلاري. طب اللي بعده مديك رسمه لطيفه وبيقول لك يا دكتوره ده الجنب الشمال. الجنب الشمال لما القلب بيعمل بامب بيطلع الدم يروح لكل البادي اورجان يديها اكسجين واكل، ويقوم راجع الدم طبعا بيكون راجع معاه كربون دايوكسيد على الجنب اليمين. فالدم يطلع من الجنب اليمين وهو معاه الكربون دايوكسيد يروح للرئتين فيرمي الكربون دايوكسيد ويجيب اكسجين ويرجع بيه ويلف بالاكسجين ده يديه لكل خلايا الجسم وياخد كربون دايوكسيد وتفضل الدوره شغاله. فبيقول لك مين في دول فيه اعلى نسبه اكسجين؟ مين اللي فيه اكسجين كتير؟ اكيد اللي جاي من الرئه بيكون جايب الاكسجين اللي هو رقم 1، واكيد اللي لسه خارج من القلب بيكون لسه مع الاكسجين رايح يديه الجسم. فرقم 1 ورقم 2 دول اللي فيهم اكسجين، سهله قوي. انما اللي راجع من الجسم كله بيكون راجع بالكربون دايوكسيد ورايح يديه للرئه. اللي بعده بيقول لك which of the following مين في دول
بيعبر عن الدورة الدموية في جسم الإنسان يا صديقي. تعال نبص على أول رسمة. هل الدم بيطلع من القلب يروح للرئة والرئة تدي الدم لخلايا الجسم؟ أكيد لا طبعا. هي الرئة اللي بتبعت الدم للجسم؟ لا. طب هل الجسم هو اللي بيبعت دم للرئة؟ لا خالص. يعني مش هلاقي البادي اورجان بتدي للرئة، القلب هو اللي بيبعت للرئة، من جنب اليمين بيروح للرئة. هل بقى القلب بيبعت دم لللنج فيه كربون دايوكسيد فيرجع له معاه اكسجين يروح يديه للجسم وياخد منه الكربون دايوكسيد؟ دي صح. طب هل اللنج بتبعت لاعضاء الجسم؟ دي برضه غلط. يبقى تالت واحده اللي صح. اللي بعده مديك رسمه لتو فين اسمه بي وفين اسمه سي. قول لي يا دكتور اتجاه الدم بيمشي في انه اتجاه؟ اولا هما دول فينز وفيهم حاجه اسمها فالف. فاكرين يعني ايه فالف؟ الصمامات اللي بتفتح عشان الدم يعدي وتقوم قافله عشان ما يرجعش. هو عايز يعرف الدم ماشي في الاتجاه ده ولا في الاتجاه ده. تقول لي وانا عارفها منين يا دكتور؟ حبيب قلبي مش عايز سكاوى. لما يكون الشرايين مثلا طلعت لفت في الجسم ورجع للقلب، بيكونوا شرايين كتير بيتجمعوا يبقوا شريان واحد. فاكر لما القلب بيبامب كان بيطلع الدم في ارتري اسمه الاورطه ارتري، يتفرع يوصل الاورطه هنا ويتفرع، فرع لعينك، فرع لمخك، فرع لايدك، فرع لرجلك، وكل الشرايين تتجمع وهي راجعه للقلب فيرجع شريان اسمه الفينا كافا فين. فاكيد الدم ماشي في هذا الاتجاه، شرايين كتير راجعه للقلب لان دوت فين، والشرايين اتجمعت، فاكيد الدم كان جاي في الشرايين دي وفي الاخر اتجمعوا. يبقى هو ماشي من بي لايه ومن سي لايه يا دكتور؟ اللي هي انه اختيار اخر واحد، من بي لايه ومن سي لايه. وبرضو لو انت عايز تجيبها بطريقه مختلفه، تخيل شكل الصمام. يعني لو انت مش عارف تفكر ان الشرايين اتجمعت، ما تبص على شكل الصمام. مش الصمام ده بيعدي الدم ويقوم قافل عشان ما يرجعش؟ شايف شكل الصمام ده؟ والدم معدي بيقوم فاتح معديه. طب دكتور بعد الدم ما يعدي تلاقي الصمامين دول نسلوا ولموا بقى، نسلوا قفلوا على بعض. بص اهو تلاقيهم نسلوا وراحوا قفلوا على بعض الطريق كده، فالدم يعدي وبعد كده يقوموا قافلين عشان الدم ما يعرفش يرجع. فدي فكرتها برضو. عايز تجيبها بقى من اتجاه الفينز، من شكل الصمامات، اللي يريحك، بس اتمنى تكون فهمتها. طب اللي بعده يا صديقي بيقول لك which of the following صح عن السيستوليك بريشر. حد فاكر كلمة سيستوليك باللاتيني معناها الماكسيمم، اعلى ضغط للدم. فاكر لما القلب كان بيبمب فالدم يطلع بضغط عالي يقوم موسع الشرايين عشان يعدي، فاكر؟ فبيقول لك السيستوليك ده، هل ده اقل قيمة للضغط؟ لا. هل هنا القلب بيكون ريلاكسد؟ لا، ده بيكونتراكت. قيمته 120. طب هل ده الماكسيمم بريشر لما القلب بيسوق الدم في الفين؟ لا، القلب بيسوق الدم في الارتري مش في الفين. احنا كنا بنقيس الضغط في الارتري. يبقى تالت واحده اصح واحده. طب اللي بعده which of the following بيعبر عن الدايستوليك. دايا يعني مينيمم، اقل ضغط دم. فهل ده يا دكتور هو اقل ضغط دم؟ ايوه. هل القلب فيه بيكونتراكت؟ لا، القلب لما بيكونتراكت بيبقى الضغط عالي وبعد كده القلب يريلاكس وبوم قيمته بتبقى 80 يا جماعه مش 120. وده مش الماكسيمم، ده المينيمم. يبقى اول واحده الصح. طب which of the following بيخلي ضغط الدم يعلى؟ ايه اللي بيعلي الضغط؟ اكيد لو انا مدرس بشرح لطلاب زيكم ضغطي هيعلى. بس نشوف الاجابات. لو قلت البلاد دينستي، بلاد دينستي يعني تقل الدم، لو الدم بقى خفيف هل الضغط هيعلى؟ لا خالص. لو الدم خفيف القلب هيدق بسهوله، انما لو الدم تقيل القلب هيدق جامد والضغط يعلى، يبقى دي ما تعليش الضغط. طب دكتور نقص الفسكوستي، يا ابني ما هي الفسكوستي سيد دينستي تقل الدم. لو دمك خفيف القلب هيزق بسهوله، لو تقيل القلب هيدق بضغط اعلى. الديهايدريشن، ايوه ديهايدريشن يعني جفاف. عارفين يا جماعه في حاله ان الانسان عنده جفاف ايه اللي بيحصل؟
لو في انسان عنده جفاف الدم ما بيبقاش فيه ميه فبيتقل، فبيبقى فيسكوستي عاليه، فتقيل الدم زي العسل، فالقلب يضطر يدوس جامد عشان يحركه، فالقلب يعمل بوم بوم، الدم تقيل فالقلب يدق جامد قوي فالضغط يعلى. طب زياده مرونه الشرايين اكيد دي ما تعليش الضغط، لو الشريان مرن الدم هيمشي فيه بسهوله فالضغط مش هيعلى. يبقى الاجابه اللي بتعلي الضغط هي ان يكون عندك جفاف. طب اللي بعده بيقول لك بيشنت يعني مريض عنده ايه؟ ارتريوسكليروسيس. كلمة ارتريوسكليروسيس يعني تصلب الشرايين. الشرايين بتبقى صلبة، يعني من الاخر يا دكتور مفيش الاستيستي، مش الاستيك، مش مرنة. ودي امراض بتيجي نتيجة ان شراييننا العضلات بتاعتها تضعف او يترسب عليها مواد وحشة تبوظها، زي الناس اللي بتاكل دهون كتير. تسمعوا عن مركب كده اسمه كوليسترول، ده بيتحط على الشرايين بيخلي الشرايين تبقى صلبه مش عارفه تنقبض حلو. طب قول لي المريض اللي عنده تصلب شرايين هيعاني من ايه؟ شرايينه صلبه، فهل ده يا دكتور هيبقى عنده نقص في ضغط الدم؟ لا، ده هيبقى الضغط عالي. ليه؟ لان الشرايين مش بتساعد القلب، فبدل ما القلب كان يعمل بامب والشرايين بقى تكمل وتزق الدم وتساعده، الشرايين صلبه، فعشان الدم يجري لازم القلب هو اللي يدق بعنف قوي عشان الدم يمشي مسافه بعيده، لان الشرايين مش هتحرك الدم فالضغط هيعلى، فهيبقى عنده ضغط عالي. ايوه صح، ده مرض رخم، عشان كده يقول لك ظبط اكلك وبلاش كوليسترول زياده في الاكل. طب اللي بعده which of the following systolic pressure بتعبر عن ان المريض عنده تصلب شرايين. تصلب شرايين يبقى الضغط عالي. طب الضغط الطبيعي 120/80، لما يعلى لازم يبقى السيستوليك ده اللي هو الماكسيمم اللي هو ال 120. لو انا عندي تصلب شرايين وضغطي عالي لازم ابقى اعلى من 120، فيكون مثلا الضغط 150. يقول لك انت ضغطك 150 على 100، يعني عندك تصلب شرايين وضغطك عالي قوي. ده عالي قوي، 150 على 100 ده عالي، ده يودوه مستشفى على طول. طب اللي بعده ما هي المادة التي تستخدم في أجهزة قياس الضغط؟ أكيد طبعا الميركوري، لأن احنا عارفين إن الميركوري ده بيبقى مركب ستيبل ما بيتأثرش بدرجة الحرارة، فبيحطوه في الأجهزة كتير قوي. طب اللي بعده مديك رسمة لجراف لاسوس، وبيقول لك يا صديقي من هذه الرسمة نسبة الأكسجين والكربون دايوكسيد، فبيقول لك which of the following بيعبر عن الأورطة. والله الأورطة بيكون الدم خارج من الجنب الشمال كده من تحت في شريان الأورطة، معاه أكسجين كتير قوي رايح يطير للخلايا، وبيكون الكربون دايوكسيد أكيد بيبقى قليل لسه رايح أجيبه من الخلايا، فالأورطة بيبقى فيه الأكسجين عالي قوي والكربون دايوكسيد قليل. يبقى كده يا دكتور الإجابة أول واحدة. ماشي، اللي بعده ما هو التشابه ما بين البلمونري ارتري والبريفرال فينز؟ ارتري يعني خارج من القلب، خارج من القلب. بالمونري يعني رئه باللاتيني، يعني ده خارج من القلب رايح للرئه. اللي خارج من القلب رايح للرئه بيبقى معاه كربون دايوكسيد كتير رايح للرئه يرميه ويجيب اكسجين. طب ايه بقى البريفرال فينز يا دكتور؟ والله يا دكتور البريفرال فينز دي معناها الفين يعني راجع للقلب، وكلمة بريفرال يعني طرفي أو أطراف، اللي راجع من الأطراف للقلب اللي هو من إيدك ورجلك، ما هو إيدك ورجلك اسمها أطراف. فالشرايين اللي راجعة من إيدي للقلب بيكون معاها برضو إيه؟ كربون دايوكسيد. ما خلاص الدم راح للإيد والعضلات واداها أكسجين فرجع بالكربون دايوكسيد. فالارتري والفين دول الاتنين الدم اللي فيهم معاه كربون دايوكسيد، فقول لي ما وجه التشابه ما بينهم يا صديقي؟ هل معاهم دم فيه اكسجين؟ لا. معاهم دم فيه اكسجينيتد؟ ايوه، في كربون دايوكسيد. اوكي، طيب قول لي يا دكتور لو في مريض يعاني من هيموليتيك انيميا، نوع من الانيميا، هو شارحهولك بيقول لك في الانيميا دي بيتكسر باستمرار الريد بلاد سيل. طب استنى يا دكتور، لما كرات الدم الحمراء عددها يقل ايه اللي بيحصل؟ دكتور بيتر كان قايل
ان في حاجه بتاثر على الضغط اسمها فيسكوستي. الفيسكوستي دي يعني تقل الدم، خفيف زي الميه ولا تقيل زي العسل. قلنا لو في جفاف ديهايدريشن الدم هيبقى تقيل، او لو عدد الريد بلاد سيل اتغير. طب تعالى نفتكر، احنا شرحنا ان انا لو جبت حبه دم ودوبت فيهم ريد بلاد سيل كتير قوي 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 هتخلي الدم تقيل وفسكس وملسع. طب لو انا جبت الدم وشلت كرات الدم الحمراء اللي فيه، الدم كده هيبقى خفيف، فهلاقي الفسكوستي بتاعت الدم بقيت قليله قوي قوي قوي. طب قول لي، لما الفسكوستي تقل الضغط هيزيد ولا هيقل؟ ولا يا دكتور انا لو كان دم تقيل القلب بيعمل مجهود عنيف عشان يزقه فالضغط بيعلى. طب لو انا عندي انيميا وكرات الدم الحمراء بتتكسر، فكده الدم ما بقاش تقيل، الدم بقى فيه ميه من غير خلايا فبقى خفيف. فلما يبقى خفيف القلب هيزقه بسهوله فالضغط هيقل. يبقى الاجابه ايه اللي بيحصل في البريشر والفسكوستي؟ الاتنين هيقلوا. يبقى هو ده الاختيار يا صديقي. تعال بقى نحل شويه اسئله من المقالي، لان انا عارفك من عشاق المقالي. يلا. فاول سؤال بيقول لك ساينتفك تيرم، التيشو المسؤول عن نقل الميه والملح اسمه السايلم. طب التيشو المسؤول عن نقل الاكل اللي بيطلع من الفوتوسينثيس اسمه الفلويم. طب دكتور كيف ريسون؟ قول لي ليه الوول بتاعه السايلم بيبقى فيها ليكنين. فاكرين ماده الليكنين؟ دي كانت ماده ناشفه ما بتخليش النبات يتاثر بالميه ولا السايلم يبقى فيه ميه يبوش. فكنا بنقول ان هي بريفنت السايلم فروم كولابس. حتى عارف يعني ايه كلمه كولابس؟ الانهيار، اللي هو ما يبقاش طري ويتكسر. فالاثنين ماده ناشفه ما بتخليش السايلم يتاثر بالميه اللي جواه ويفضل ناشف ما يحصلوش كولابس. او نقول ان هي بتخلي النبات عنده سترينث. يعني ايه سترينث؟ قوي ما يتاثرش بالميه. طب قول لي ليه الهيدروجين بوند اللي موجوده ما بين الووتر مولكيول ليها دور مهم في الاسنت، يعني صعود الميه؟ اقول لك اصل الهيدروجين بوند دي بتعمل كوهيسيف فورس، يعني الميه يبقى في قوه ترابط ما بينها، ده يؤدي لتكوين كونتينوس كولم اوف الووتر. عارف يعني ايه كونتينوس كولم اوف الووتر؟ يعني الميه بقت زي سلسله، لو شتيت مولكيول كله يتسحب عشان ما بينهم هيدروجين بوند. طب قول لي الترانسبيريشن مهم ليه للنبات؟ لا احنا قلنا الحته دي بتيجي كتير في المقالي. الترانسبيريشن كان ليه 4 وظايف في النبات. يقلل الحراره، لو الميه اتبخرت من النبات بتقلل الحراره. بتساهم في الووتر سايكل، لان الميه اللي بتتبخر بتعمل سحب تجيب امطار فالووتر سايكل تستمر. كان تبخر الميه في النبات يعتبر اكسكريشن، اخراج اي ميه زياده ببخرها. واخر وظيفه ان الميه لما تتبخر هسحب منها فالميه تطلع في السايلم. طب قول لي الووتر بتطلع عكس الجاذبيه على رغم ان مفيش اي بامب اي موتور او اي مضخه ليه. ازاي الميه بتعرف تطلع عكس الجاذبيه؟ اقول لك نتيجه نظريه الكوهيشن والاديشن والترانسبيريشن بول. اشرحها باختصار. طب قول لي ليه الكومبانيون سيل ليها دور مهم في النبات؟ تقول لي اصل دي خليه عايشه بتدي السيف تيوب انرجي. طب ليه الروت بيجيله اكل also ان هو مش متعرض لنور الشمس؟ قول لي ازاي خلايا الروت بيجي لها اكل رغم ان هي مش متعرضه لنور الشمس، يعني مش بتعمل فوتوسينثيس ولا بتجيب جلوكوز. امال الروت بيجيب طاقه منين؟ هقول لك عشان خلايا الفلويم بتاخد الاكل من الليف تدي للروت، فالروت بيوصل له اكل بسبب الفلويم. طب قول لي ليه البلاد فيسكس؟ ليه البلاد فيسكس؟ ليه البلاد تقيل؟ اصل البلاد بيتكون من ميه بس معاه حبه بلاد سيلز، خلايا كتير قوي، والخلايا دي لما بتدوب في الميه بتتقلها، فعشان كده البلاد فيسكس. طب قول لي ليه معدل التنفس وضربات القلب بيزيدوا وقت الاكسرسايز؟ اقول لك عشان وقت الاكسرسايز انا بحتاج لارج اماونت اوف انرجي، فالبريسنج بيزيد عشان اجيب اكسجين، وضربات القلب بتزيد عشان اسند هذا الاكسجين والاكل للماسلز وقت الفيزيكال اكسرسايز. طب اللي بعده بيقول لك وات هابن، ايه اللي يحصل لو
قفلت الاستوماتا بحبه واكس، بحبه شمعه. فاكرين الاستوماتا الاخرام بتاعت ورقه الشجر؟ لو اتحط عليها شمعه ايه اللي هيحصل؟ طبعا الاستوماتا لو عليها ماده زي الشمع، وفي تجارب عملوها كده، كانوا يجيبوا شمع يسيحوه ويرشوه على ورقه الشجر فالاستوماتا تتسد. يبقى كده ولا النبات هيسحب كربون دايوكسيد، ولا هيطلع اكسجين، ولا هيطلع ووتر فيبر، ولا يعمل تبخر ترانسبيريشن، فهيموت. فكده يا دكتور الترانسبورت طيب هيحصل له ايه؟ هيقل، لان ما دام ما فيش ترانسبيريشن يعني ما فيش ميه تتبخر، فمش هسحب حاجه. المفروض الميه تتبخر واسحب مكانها، فما فيش تبخر يبقى ما فيش سحب، يبقى ما فيش ترانسبورت، فالترانسبورت هيقل وممكن النبات في الاخر الله يرحمه يموت. طب قول لي وات هابن لو ما فيش صمامات في الفين؟ فاكر الصمام كان عضلات تفتح الدم يعدي تقوم قافله. طب لو ما فيش صمامات، هي دي كان اهميتها تعدي الدم في وان دايركشن. طب لو الصمامات باظت يبقى الدم هيعرف يروح ويرجع، فالدم هيعدي في ميني دايركشنز. يعني ايه ميني دايركشنز؟ اتجاهات كتير بقى يا دكتور، مش هقدر اسيطر عليه، هيفضل بقى حبه رايحين وحبه راجعين، ودي حاجه خطر جدا لان كده الدم مش هيمشي في اتجاه محدد، فهيأثر جدا في الدوره الدمويه. طب قول لي لو حصل تي هيدريشن او جفاف ايه اللي يحصل للضغط؟ جفاف يعني مفيش ميه فالدم بقى تقيل قوي. طب لما الدم يبقى تقيل القلب هيزق جامد فالبلاد بريشر هيبدا يعلى. طب تختار كومبير بتوين، تعال نقارن ما بين السايلم والفلويم من حيث التركيب والوظيفه. متهيألي دي سهله. السايلم كونسيست من فيسل وتراكيت، الفلويم من سيف تيوب وكومبانيون سيل. واحد وظيفته ترانسبورت الووتر والملح، والتاني ترانسبورت الفود. طب قول لي السيستميك والبلمونري سيركيوليشن من حيث طريقه الدم. ولا يا دكتور الدوره السيستميك دي انا فاكرها، كان الدم بيطلع من الليفت فنتريكل يروح في الاورطه، يروح للباتي اورجان، يرجع في فتله في شريان كبير اسمه فينا كافا للقلب تاني. دي دوره السيستمز كلها. طب الدوره بتاعت البلمونري بتاعت الرئه كان من الجنب اليمين الدم يطلع في بالمونري ارتري يروح للرئتين يجيب اكسجين ويرمي كربون دايوكسيد، يرجع بالمونري فين؟ يروح للقلب. طب قارن ما بين الارتري والفين من حيث وظيفتهم. تقول لي الارتري كاري اوكسجينيتد بلاد من القلب لكل الجسم، انما الفين عاده كاري الكربون دايوكسيد او الويست من كل البادي الى القلب، واحد خارج بالاكسجين وواحد راجع بالكربون دايوكسيد. طب السيستوليك والدايستوليك من حيث تعريفهم، طبعا السيستوليك ده الماكسيمم براد بريشر والدايستوليك المينيمم براد بريشر. السيستوليك بيحصل وقت الكونتراكشن بتاع القلب والدايستوليك وقت الريلاكسيشن. طب قيمتهم 120 80. اللي بعده بيقول لك patient and to high blood pressure is unresponsive يعني لا يستجيب للنون بلاد بريشر ميتيجيشن. واحد عنده ضغط عالي اديله ادويه ما استجابش للدواء. فبيقول لك ما هو التكنيك اللي انا ممكن استخدمه مع هذا المريض وايه فكرته؟ لو واحد مريض ضغط عالي وعايزين ضغطه يقل ومش بيستجيب للادويه والبراشيم، كنا بنعمل ابلكيشن مهم قوي قوي اسمه رينال تي نيرفيشن. نقطع له العصب اللي رايح للكلى. تقول لي هستفيد ايه لما اقطع العصب؟ يا دكتور بيتر، لما ما يكونش فيه عصب مسيطر على الكلى فاي حاجه هتروح للكلى هترميها، فتلاقي كده عماله تعمل بيبي عمال على بطال. طب لما اعمل بيبي كده الميه الكتير اللي معليه الضغط في الدم والدم بقى كميته كبيره وضغط عالي، الميه لما تنزل هتلاقي كميه الدم بقت قليله قوي، فالقلب هيدق بالراحه قوي، فيبدا الضغط العالي يرجع تاني طبيعي. فانا بعمل رينال دي نيرفيشن. ده كان فكرته ايه؟ ان انا اعمل كات للنيرف اللي سبلاي الكدني، فاول ما النيرف ده يتقطع هتلاقي ضغط الدم اتظبط. طب اللي بعده بيقول لك ما هو التكنيك اللي بستخدمه عشان اعرف حركه السوائل في النبات؟ كان في ابلكيشن لطيف بنستخدمه عشان نصور الميه وهي ماشيه في النبات. فاكر كان اسمه ايه؟ السي تي سكاننج، اشعه مقطعيه، اوعى تنساها. طب عبقرينو، احنا تقريبا خلصنا حل، بقينا بس الاسئله اللي فيها فكر عالي. اول سؤال بيقول لك وين اير بابل تتسرب جوه السايلم. فاكرين السايلم
المفروض تبقى الميه ما بينها هيدروجين بوند ATH2O و TH2O، المفروض ما بينهم هيدروجين بوند كوهيسيف فورس. لو دخل في النص حبه اير بابل، حبه هواء، دي هتأثر على ايه؟ الصراحه يا دكتور الهواء هيأثر على مين؟ على الكوهيشن قوي قوي قوي. الادهيشن دي ميه لازقه في الوول ملهاش علاقه، الميه كده كده هتعرف ترتبط بالوول، بس انا قطعت الكوهيشن فالكوهيشن اتأثرت قوي، الادهيشن لا. طب البولينج، عارف يعني ايه بول؟ سحب. يا دكتور دي كمان هتتأثر، لان كده لما باجي ابخر مولكيول واسحب مكانه طول ما فيه هواء السحب مش هيستمر لان فيه هواء دخل في النص. فاكر لما قلت لك راجل فلاح عنده شجره وبقره ومراته قطع الشجره وخد البقره وسافر من اسوان لاسكندريه، لما جه يزرع الشجره بعد ما سافر لقاها ماتت عشان دخل هواء في النص، فلو جيت تبخر مش هتلاقي حاجه تسحبها، فيبقى اللي اتاثر الكوهيشن والبولينج. اللي بعده مديك رسمه لطيفه بيقول لك ده القلب يعني والرئتين والجسم كله، فبيقول لك انه بلاد فيسل في اعلى ضغط. اعلى ضغط اكيد ده اللي خارج من القلب. طب بيبقى خارج من القلب رايح للجسم كله. فاكر الجنب الشمال كان عضلاته اقوى من الجنب اليمين، لان من الجنب الشمال باتي البطي، الجنب اليمين باتي الرئه بس، فاقوى نبضه بتاعت الجنب الشمال من تحت. قلت لك الشمال من تحت جامد قوي، فبوم يطلع الدم في الاورطه. مين هنا الاورطه؟ اكيد ده في اعلى ضغط. الاورطه يعني الدم خارج من القلب رايح للبطي. طب ادي الدم اللي خارج من القلب رايح للبطي، وبعد ما يروح هيرجع تاني، يبقى من الهارت للبطي رقم 2 ده الاورطه، ده اعلى ضغط دم. اتمنى تكون فهمت الاسئله، افكارها حلوه مش صعبه. انا عارف ان انا بصور وانا تعبان خالص، بس اتمنى تكونوا جمعتوا الافكار اللي احنا حليناه وذاكروا كويس الافكار دي وحلوها مع نفسكم، واي سؤال رخم وقف قصادك علم عليه علامه كبيره عشان لما تيجي تراجع تبقى عارف ايه الصعب اللي في الهوم وورك ده. اتفقنا يا بطل؟ انا كده خلصت، فذاكر كويس والله معك يا صديقي. قم وواصل، لم يزل حلمك حقا في يديك، لا تماطل، قد أتاك المجد يعدو هل سعيت. قم وواصل، لم يزل حلمك حقا في يديك، لا تماطل.